عبثا يجول الشوق بين جناني والدمع يجرح ناعم الأجفان. بيت يضم الذكريات بصدره والحب بين السقف والجدران. لي في مساحته الأثيرة قصة نبضت بصدق الشوق والتحنان. بدأت حكايتها بيوم ولادتي وشهدت حبكتها مع إخواني. فهنا أنا رهف الصغيرة حينما حبوت وحينما شت على الميزان. وهنا بمريولي حملت حقيبتي ومضيت نحو العلم والإيمان. وكبرت والذكرى تمر بناظري طيف من اللمحات بالعيان. لأبي علي ماض تواتر ذكره وسماته كالمسك والريحان. ما زرت مجلسه بحين حياته إلا وفاحت نفحة القرآن. وبقلب جدتي الحبيبة طيبة ما مثلها بالكون قلب ثاني. لطف إذا ذكر الحنان لطيفة تدعو فينمو السعد في أغصاني. غابت ولا زال الأمان بدارها ضاق عني كالفؤاد الحاني. وتظل ريحتها بكل رحابه من أول الأبواب للأركان. إني تعز علي حين فراقه صور تراءت في مدى عياني. غبت ما غاب الوداد بذكره سيظل في ذكراه ظلا داني. حسبه بأن الذكريات وفية تبقى بعمق الروح والوجدان. فلعل منزلنا الجديد نرى به ضعف السعادة والمعيش الهاني. أهلي هناء القلب قرة خافقي هم أصدق الأحباب والخلان. أغلى الذين حفظتهم بمحاجري لا ذقت فيهم حرة الأشجان. فعسى لأجدادي نعيم جنانه في روضة في ظلة الأفنان. وعسى الكريم بأن يضم شتاتنا جمعا بدار الخلد والرضوان.